نحن هنا الآن في ذفيران، وهي منطقة البيات الرابعة في مسار غزوة بدر. هذا البئر هو بئر ذفيران أمامنا، وهنا حصلت قصة المشاورة العظيمة، إذ أن النبي صلى الله عليه وسلم وصله خبر جيش قريش سيلاقيه، فبدأ يقول: أشيروا علي أيها الناس. فتكلم المهاجرين أبي بكر وعمر وغيرهم والمقداد وأحسن، وما زال النبي صلى الله عليه وسلم يقول: أشيروا علي أيها الناس. فقال سعد: لعلك يا نبي الله تقصدنا. قال: نعم. قال: صل حبل من شئت واقطع حبل من شئت، إنا لصبر في اللقاء، والله لو خط بنا هذا البحر لخضناه معك. فسر النبي صلى الله عليه وسلم وقال: سيروا على بركة الله وأبشروا بنصر الله. وهناك هذه المقبرة هي يقال أن فيها قبر عبيدة بن الحارث، أحد المقاتلين الثلاثة مع حمزة وعلي الذين قاتلوا المشركين في أول المعركة، في معركة بدر، وجرح في المعركة، ثم مات في طريق العودة ودفن في هذه المقبرة. غزوة بدر يوم الفرقان، أحداث ومسار.